يهوى الشعر ويحفظ حفلات الزجل. ابن مشغل العاملية مع الشاعر محمد حمود وقصيدة التحية والسلام على الأخوات والأخوة الكرام، ومساء الخير على أهل الخير. مساء معطر بنفحات العلم والشعر والأدب والإبداع من أعماق ورحم أم اللغات، وما نطرب إليه من كلمات لغتنا العربية العريقة. يعتليني الفخر والاعتزاز وأنا أشارك الكرام من العلماء والشعراء والأدباء والمفكرين، مستمعاً ومستمتعاً بالدرر والمواد التي تطرح، ومنكم أستفيد وأتعلم كتلميذ يصغي إلى أساتذته الأفاضل. إنني لست بشاعر ولا أديب ولا أي شيء من هذه البذور اللامعة، لست سوى هاو ومغرم بلغتنا العربية التي أفتخر بها وبكتابتها ومحادثتها. وأنا شويعر صغير بينكم أيها الكرام، وما أنا إلا بصيلة وردة تشق باطن الأرض باغية سطحها وتجاور الورود والأزهار بأشكالها الجميلة والخلابة في حديقة غناء يطرب لها بألحان الشعر والأدب والقصائد البديعة، يقال خالط العلماء والشعراء والأدباء والمفكرين ما بتخسر. فأنا هيك هذا أعتبر المثل. ومن تراثنا الجميل والمغنى في وطني لبنان ما يعرف بالشعر الزجلي بكل أطيافه الوطني والغزلي والاجتماعي والحماسي، ويتناول كل شيء وكل موقع للإنسان في الحياة. قصيدة وطنية بالعامية، تريدونها مغنات أم ملقات؟ مغنات. كنت سهران ليلي بالحديقة، القمر مبسوط والنسمة رقيقة، سألني الليل عن سري وعشيري وقال لي جاوب بشعر موسيقى. انتهت يا ليل رح ريح ضميري جيوش الأرض، انتهت يا ليل رح ريح ضميري أنا عشقان هالأرزي العريقة. ما فيك تقول عن عمره صغيري جيوش الأرض ركعت عطريقة. سألني قلت من أي عشيري، قلت من قلب لبقاع الطليقة. سألني قلت من أي عشيري، قلت من أرض لجنوب الطليقة. أنا عندي بهوى الأرزة تغيري وما فيني حيد عنها ولا دقيقة. انعطوني الأرض من ديري لديري وهدوني تاج مملكة الخليقة. الأرز بالعنق بعداد خيري وما بحمل غير اسمها بالحقيقة. نحنا شعب من ذات الخميري، تعوا نمشي سوا بذات الطريقة. وما بدي قول هالجمل الأخير بصدر كتاب كلمات وغميقة. جبرني الظهر احكي وجيب سيري، لو ما سيدنا واستاذنا وجنود احترق لبنان والأرز العتيقة. بعدين شادي بعد مش حال. لك اهلا وسهلا شرفونا حبابينا، اهلا وسهلا
سرنا الموس على الخدين بالعين الكنا نشوفهم كل يوم بالعين سرنا نشوفهم على الواتساب أهلا وسهلا بحبايب قلبينا عام راضي أخذ سماعته ودعوا غاضي